أجديا. واش؟ كي نبيعوا الكروسة تاعنا واش نشرو؟ يا تفرج ربي ياسي. واش يا المقران كروسة خيرات اه؟ يا خويا على حسب ما راني نشوفها تقول الله يبارك طوموبيل مليحة. هي الواقع يعني كروسة نتاع دار ونتاع خدمة. برك منين عينها لي زعيطي ذيك نهار شوفها لي كلاسة حق عاودناها حق على بالك. Y a pas de problème l'essentiel défaut مريقلي. روح مهني سخانة والو يا راجل ما كانش، روح بها البجاية، روح لتونس، روح لتمراسط وين تحب كاع. يا الهدروب. واش؟ أو شنو هادي اللامبا اللي راهي من الصباح تسينيالي؟ هذا راه مولاها اللي باعها لي كعاود لها ال mémoire دمرات هكذاك تقمز ما حبش تحبس. ماشي فيها شوية risque. ما فيها حتى risque اسي. قالوا كان ترقدني فيك شما دورة ولا طلعة ولا حبطة واش ندير لها؟ يا ودي وين ترقد لك هذيك راها تاع روح تاع ال mémoire يطفيها لك اسيدي ب 120,000. Ah oui. انت واش تحتاج؟ ها اللامبه تاع الزيت و l'aiguille تاع السخانه هذو هما. يا خويا الا طحتم panne راك تجيني يا لو كان في الليل. يا ودي قاروح برك بلا بيع بلا شراء راني نجيك حاجة من بكري هكا. على بالي الدروك رانا غير نقصرو. وزيد هذو راهم تاربوا يا ودي راهم يجروا في الطريق. انا نخاف شوية متاربو. يا ودي وين تخاف من تاربو؟ عطي له الريجيم نتاعو برك. وزيد انت راك تروح للبعد ياسر ما يساعدكش ال simple تقعد تظهر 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 في الطريق والله. حكاية la vitesse وال tirage ولا غير الطيارة الله يبارك. يا تلدي راك شاري حاجة نقية من الدار. وزيد المقران كوم جيش محتاج ما نبيعهاش. اخسر عليك الهدر وقالاش ما تجيش لخوك نعطيك دراهم ديبانيك سلفلك واش بيك؟ على بالي المقران مولا خير بصح المكتوب تاعها لحق وانت تستاهل ديها انت خير. الهدروك الشوفاج يمشي ولا لا؟ لا يا ودي السخان البراد la pièce تاع الحبيساس ذاك لا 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 ال vide électrique يمشي يا ودي les occasions كاع يمشوا الله يبارك كلشي fonctionne. يا خويا الهدروك واش نقول لك في البركة الله يربح. الله يربحها. الله يربح. هيا الحمد لله انا متفاهمين متراضيين. لا لا متراضيين الحمد لله. واو بن خوك الطولي حاجة شافها. ايه شافها. تحب ندوها ال mécanicien صديق ثاني يقلبها ثاني. لا لا c'est bon c'est pas la peine. هيا الحمد لله ما لا يالله للبلديه نتكاتبوا واعطي لي امانتي. Voilà هايليك هايليك في sachet. احسب احسب دراهمك احسب. بسم الله حد الله لا اله الا الله 2 3 4 5 6 7. ايوا سوا قد قد. وهذه 500,000 فتوح باب. بارك الله فيك الهدروك. وهذه 200,000 الحمادة اعطيني وشري بها الحلاوة. شكرا عم مقران.